السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نديرو الفيديو الثاني في الميكانيك دو بوان ماتيريال على الموقع www.exomaroc.com. هذا هو الفيديو الجوج في الشابتر الاولى ديال اناليز فيكتوريال، واخر فيديو بالنسبه لهذا الشابتر الاولى. في الفيديو الثالث ان شاء الله غادي ندخلو اكزاكتومون في الكور ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال. ندير واحد بيتيت رابيل بالنسبه للفيديو الاولى. شنو درنا؟ فهمنا شكون هي الباز، فهمنا شكون هي اورتوغونو، فهمنا شكون هي النورمي، وفهمنا شكون هي ديريكت، وجمعناهم في كلمه واحده: باز اورتو نورمي ديريكت. هو هذا لا باز اورتو نورمي ديريكت. اللي ما شافش الفيديو الاول ضروري انه هو لا باز ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال. اللي بغى يكمل معنا هذا الكور ضروري يمشي يشوف الكور الفايت، الكور الاول. دابا غادي نشوفوا اديسيون، سوستراكسيون، برودوي سكالير، برودوي فيكتوريال. نشوفوا كيفاش اننا نخدموا بلا فيكتور اللي عندنا. اول حاجه نقراو شنو عندنا. قلنا لا باز اي جي كا. اخر مره غادي نكتب هاد اي جي كا. اي جي كا كنا كنديروها في الباك، دابا نعتمدوا على او اكس او واي او زد. هاد الكتابه راه هي هاد الكتابه: كا هي او زد، جي هي او واي، اي هي او اكس. سهله. بي كنديروا بي لتحت زعما باز، باز اورتونومي ديريكت. اي اون باز اورتونومي ديريكت. سي بيان. يعني هاد اي جي كا اخر مره غادي نكتبوها، نمحيوها باش اننا نبقى نخدمو ديما او اكس او واي او زد على حساب البروف. يقدر البروف يخدم لك بداك اي جي كا. دابا حنا بغا نخدمو او اكس او واي او زد. عندنا دو فيكتور في ان كتساوي لنا الفا او اكس، بيتا او واي، و غاما او زد. اما كتكتب على هذا الشكل، اما شي بروف كيكتب لك باش ما تدوخش، كيكتب لك في ان لا فيكتور في ان ايكال، وكيحط لك هنا الفا بيتا غاما، وكيحط لك هنا لا باز، كيكتب لك باز هكا بي هكا باز. صافي. هذه راه هي هذه الكتابه. ولا بلاصه الباز كيحط لك واحد القوس هكا كيكتب لك او اكس او واي او زد. يعني نفس الكتابه. بالنسبه الى شتي البروف ديالك كتب لك هذه الكتابه ولا كتابه اخرى، ثلاثه الكتابات، يعني ما تخلع ما والو، راه نفسها الكتابه. هذه الكتابه سي اكزاكتومون سهله ومفهومه مزيان. هذه الكتابه هذه مفهومه مزيان، ما كاينش شي حاجه اخرى. نكملوا الشرح ديالنا. دابا نشوفوا الاديسيون دو فيكتور. نكتبوها هنا: المجموع addition de deux vecteurs. Deux vecteurs. المجموع ديال جوج فيكتور V1 زائد V2. alors V1 plus V2 égale شحال؟ alors كيساوي لنا الفا بلس الفا. سهله. الفا بلس الفا بريم، بيتا بلس بيتا بريم، اي غاما بلس غاما بريم، وكاملين في واحد باز. الا كانوا نفس لا باز كما كنشوفوا هنا عندنا او اكس او واي او زد، نفس الباز اللي عند هذا هو نفس الباز. حنا كندرسوا في نفس لا باز، حيت كيكونوا في لا باز كدير لهم هاد اللعيبه هادي. زائد عاديه ما كاين مشكل. وبالنسبه للناقص، بالنسبه سوستراكسيون سامبل، حتى هي نفس الكتابه: موان موان موان. سهله بزاف. بالنسبه لاديسيون سوستراكسيون بلا ما نديرو اكزومبل، لان هادشي باسل، ما كاينش ماشي شي حاجه اللي نديرو فيها شي اكزومبل ولا شي حاجه. دابا نشوفو برودوي دو فيكتوريال. برودوي نكتبوها هنايا: برودوي دو ان فيكتور par un scalaire. par un سكالير نسميوه الفا. نسميوه سكالير، نسميوه ا، لان نعتمدو حنا على الفا. هنا نسميوه سكالير ا. السكالير يقدر يكون 5 6 7 8، اي عدد يكون سكالير. سي سامبل. يعني الا درنا عندنا فيكتور نسميوه هذا في ان، اللي قلنا انه الفا بيتا غاما، في لا باز بي قلنا ان هذه الكتابه هي هذه الكتابه سي سامبل عاديه. يعني الا درنا برودوي دو ان فيكتور باغ ان سكالير في، عندنا ها هو لي فيكتور لو برودوي ديالو مع السكالير، وهي اننا كنكتبوها بهذا الشكل هذا ا فوالا فيكتور في ان.
سهله بزاف، ما كاين شي حاجه. هادشي غير واحد رابيل كنا كنقراو في ايامات الليسي وكذا. فوا بيتا فوا غاما. سي بيان، هذا هو الضرب ديال واحد في برودوي سكالير. نمحيو علينا هادشي ونكملو الكور ديالنا في ساعه، لان هاد البارتي ساهله بزاف ما فيها شي حاجه. نشوفو دابا برودوي سكالير. شوفو حيت راه كاين برودوي فيكتوريال و برودوي سكالير، ما تخلطوش ما بين برودوي فيكتوريال برودوي سكالير و برودوي فيكتوريال. دابا حنا في سكالير، برودوي سكالير. الوغ غنديرو برودوي ديال دو فيكتور. نشوفو برودوي ديال فيكتور في 1 هاد في 1 فوا في 2 شحال تعطينا في 1 فوا في 2. الوغ ايكال بالنسبه اكزاكتومون كتساوي لنا لا نورم في 2 نورمي ديال في 1 نورمي فوا نورمي ديال في 2 فوا كوس الزاويه اللي ما بين في 1 و في 2 في 1 اي في 2 الزاويه اللي بيناتهم، الزاويه اللي ما بين هذه فوا لا نورمي ديال هذه فوا لا نورمي ديال هذه. بالنسبه الى كانوا اذا كانوا في نفس لا باز بحال هذه في 1 و في 1 في نفس لا باز، فان في 1 فوا في 2 هذه بصفه عامه. اما حيت كتكون في نفس لا باز يعني في باز وحده او اكس او واي او زد كما عندنا في هذا الاكزومبل هذا، فان في 1 فوا في 2 كتساوي لنا الفا فوا غاما الفا فوا الفا بريم الفا فوا الفا بريم ياك بلس بيتا فوا بيتا بريم بيتا فوا بيتا بريم و غاما فوا بلس غاما فوا غاما بريم. هذا هو برودوي سكالير. يعني غادي يعطينا واحد النومبر غير، ماشي غادي يعطينا فيكتور. الا درنا برودوي سكالير ديال هذا غادي يعطينا واحد النومبر غير، يعني غادي يعطينا واحد النومبر غير ابارطونون ا ار. سي بيان. سي نديرو تصور دابا عندنا هاد الفيكتور هذا هاد في 1 بالنسبه لهاد ليكزومبل عندنا في 1 كتعامد في 2 يعني الزاويه اللي بيناتهم ايكال 90. يعني الزاويه اللي هنا نعوضوها ب 90 يعني كوس 90 ايكال 0 0 فوا في 1 فوا ايكال 0 يعني في 1 فوا في 2 ايكال 0. سهله، يعني هاد العمليه تولي 0. يعني الا عطاتنا 0 فان في 1 كنستنتجو ان في 1 كتعامد في 2. سهله شي. يعني قالك بروف مونطري كو في 1 اي انها كتعامد في 2 كدير له في 1 فوا في 2 الا لقيتها كتساوي صفر كتقول له انها متعامدين. نشوفوا دابا برودوي فيكتوريال. شوفوا دابا برودوي فيكتوريال شنو كيقول لك. كتبوا لنا فيكتوريال برودوي فيكتوريال اشنو كيقول هاد برودوي فيكتوريال. الوغ برودوي فيكتوريال دو فيكتور في 1 برودوي فيكتوريال في 2 ايكال دوبل في. الوغ في نفس لاباز دابا حنا ندرسو في نفس لاباز او اكس او واي او زد شحال تعطينا. عندنا ان هذا عندنا ان في 1 كتساوي لنا الفا في بيتا في غاما وهذه الفا بريم في بيتا في غاما بريم. سي بيان. برودوي فيكتوريال شحال كتساوي لنا. باش اننا نحسبوا هاد البارتي هادي خاصنا اول حاجه كنضربوا على البارتي الاولى. سي بيان. كنديروا هادي في هادي بيتا الفا كنديروا هكا هاد اللعيبه ديال هادي في هادي ناقص هادي في هادي هادي في هادي غاما ناقص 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 هادي في هادي ناقص غاما في بيتا بريم. سهله بزاف. والجوجه شنو كنديرو اول حاجه الموان، لان كنمشيو بلس موان بلس موان بلس موان موان بلس وحنا نازلين. حنا دابا هنا وصلنا الجوجه كنديرو الموان. اش كنديرو كنمحيو هاد البارتي الثانيه وكنبداو من الاولى هنا وكنديرو اللعيبه اللي درنا هادي في هادي
الفا في غاما بريم موان الفا في غاما في الفا بريم. ساهله بزاف. وكنعاودو نمحيو، حنا محينا هادي، دابا نمحيو هاد التاليه، كتبقى لنا هادي وهادي. الوغ هادي في هادي، عندنا هنا بلوس ماشي موان، عندنا هنا بلوس، عندنا هنا بلوس، عندنا هنا كنمشيو بلوس موان بلوس. هادي في هادي نفس العمليه، الفا في غاما بريم موان غاما في الفا بريم. ساهله بزاف. احنا كتبناها، يعني كتساوي لنا، عندنا بيتا الفا موان غاما في بيتا، عندنا هنا الموان يعني تولي هادي موان وهادي تولي بلوس، يعني هاد بلوس نجيبوها لهنا باش نكتبو كتابة. هنايا موان الفا غاما بريم، وهنايا نفس هنايا غاما بريم موان الفا بريم غاما. ساهله بزاف. اشنو كنديرو؟ كنمحيو هاد البارتي الاولى، كنديرو هادي في هادي ناقص هادي في هادي، كنحطوها هنايا. كنجيو الجوجه كنديرو الموان، هنا كتنساو الموان لان بلوس موان موان، كنديرو الموان كنديرو هادي في هادي وكنقصو هادي في هادي، ساهله. وكنجيو الاخرى كتولي لنا بلوس، وكنديرو هادي في هادي ناقص هادي في هادي. ساهله بزاف. هادشي راه قريتو، راه غير غابيل ديال لو فيكتور. دابا نشوفو واحد العلاقات ديال برودوي فيكتوريال ضروري يتحفظوا. هادشي قلناه كامل خاصو يتحفظ اكزاكتومون مزيان. اول علاقه وهي ان الا درنا في ان برودوي فيكتوريال في 2 ولقيناه كيساوي صفر. اش كيعني هذا؟ كيعني ان في ان اي باراليل ا في 2، يعني انها كتوازيها. في ان كتوازي في 2. اول هذا اول علاقه عندنا هنا. وعندنا في 2 ايكال في، عندنا لا فيكتور في ان برودوي فيكتوريال في 2 فانها كتساوي الموان. الا قلبنا هادو، جبنا في 2 لهنا ودرنا في ان، هادشي ضروري. هادشي غتخدمو بحال الماء طياب في ليكزام، في التمارين، في كذا. دابا نشوفو الثالثه، نشوفو الثالثه شكون هي. في ان انا بقيت عاقل، هي في 2 بلس في 3. حتى هادي ساهله ما فيها شي حاجه. اش كدير؟ كديرها بحال قلتي هادي في هادي زايد هادي في هادي، ولكن بالبرودوي فيكتوري، برودوي فيكتوريال. يعني في ان برودوي سكوير برودوي فيكتوريال في 2 بلس في ان برودوي فيكتوريال في 3. سهله ما كاين شي حاجه. اخر وحده وهي اللي ضروريه، هذه خاصها تحفظ عن ظهر قلب. يعني في ان حيت كتكون في ان برودوي فيكتوريال في 2 برودوي فيكتوريال في 3. اشنو كنديرو؟ الوغ باش تحفظ لكم مزيان غندير لكم واحد القالب اللي كنخدمها انا ديما باش ما تنساليش هاد العلاقه، لانك كانت كتنسالي بزاف. ديما الا مشيتي في هذا الاتجاه هذا كدير لا موان سي بيان، ولكن الا مشيتي في هذا الاتجاه هكا كدير لا بلس. ساهله بزاف. الوغ نبداو بالموان نشوفو. الا مشينا هكا نديرو الموان، يعني كدير الموان. قلنا الا مشينا هكا كنديرو موان. اش كنديرو؟ كنمشيو هكا، يعني كنديرو في 1 فوا في 2. شو نحلو الاخر هكا في 1 فوا في 2 فوا، ما كاينش كاع شي برودوي فيكتوريال ولا شي حاجه، غير برودوي سكالير فوا في 2. وكنديرو في 3 اللي بقات هنايا في 3. احنا درنا الموان. وإلا بغينا نديرو الجهه الاخرى خاصنا نديرو فيها البلوس، لان كيكون موان بلوس. هذه هي ديال البلوس، يعني كنمشيو هكا، يعني كنمشيو في 1 في 3 في 2. ها هي كنبداو من هنا في 1 وكنمشيو هكا في 2 في 3 في 3 و في 2. هذه خاصها تحفظ. الو هكا الطريقه هكا باش كنحفظها ديما. كنبداو بنقطه واحده هي في 1. اما كنمشيو هكا بالبلوس، الا سبقتي هذه هنا ما كاين مشكل، الا سبقتي هذه هنا ما كاين مشكل. اما كتمشي هكا بالبلوس ولا كتمشي هكا بالموان، يعني خاصهم يكونوا بجوج. الا مشينا هكا كنديروا موان، عاوتاني كنديروا بلوس. هذه سي بيان. ساهله بزاف.
هادشي اللي كاين في هاد البرودوي فيكتوريال. بالنسبه لهاد بارتي ديال فيكتور روتاسيون باش اننا نفهموا شكون هو لو فيكتور روتاسيون اوميغا كنرمزوا له باوميغا. ديما فيكتور روتاسيون توت لو بروف كيرمزوا له باوميغا، اوميغا وكنحطوا واحد المتجهه فوقها. سي بيان. باش اننا نفهموا هاد فيكتور روتاسيون ندير واحد بيتيت اكزومبل. هنايا عندنا واحد البلا اكس ايغريك، ها هو اكس ها هو ايغريك، اكس ايغريك. هاد البلا اي ريبريزونتي بار واحد اونغل تيتا، يعني واحد الاونغل دايره الاتجاه ديالها من او ام ل او اكس نسميوها تيتا، يعني ان تيتا بدلاله الزمن تي ايكال او ام متجهه او ام، وكنديرو هكا يعني انها او ام او او اكس بحال هكا. سي بيان. يعني ان حيت تشوف هاد الكتابه او ام او اكس، يعني الزاويه الدوران هي الزاويه اللي بيناتهم كتمشي من هاد الاول الى هاد الجوج. كما كتشوف هنا او ام من هاد الاول ال او اكس الاتجاه ديالها ديال تيتا. سي بيان. حيت لان البروف ديما في ليكزام كيكتب لك هاد الكتابه، هي هاد الكتابه هادي كتكون واحد الفاصله هنا كيكتب لك هاد الكتابه، انت خاصك تعرفها ان الزاويه اوتوماتيكمون في ورقه الوسط كتكتب له هاد الرابور هذا بحال هكا. سي بيان. دابا هاد الزاويه الدوران كتمشي هكا. الا جينا نشوفوا عندنا اي او اكس هنا كما كنشوف او زد داخله، ها هي عندنا اكس دايره هكا او اي او ايغريك دايره هكا والزد دايره هكا. يا سي بيان. الزد دايره بحال هكا، ها انت. وعندنا او ام دايره بحال هكا. الزاويه الدوران ديال هذه كتمشي بحال هكا، هذا الاتجاه هذا. عندنا او ام كتمشي هكا، كتكون هكا وكتمشي وكدور، يعني انها كدور على اللاكس او زد. الا شفنا هنايا ها هي كدور على اللاكس او زد كما كنشوفوا بحال هكا، يعني ان الزاويه الدوران كدور على او زد، يعني اوميغا. يعني اوميغا اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اول حاجه زاويه الدوران الشاق ديالها تيتا بوين على داك اللاكس اللي كدور عليه هو او زد. ساهله او زد. سي بيان. الا كان اللاكس هنايا الا بدلنا لو كوردوني هنايا هكا، درنا ان هنايا او ايكغيك بحال هكا، ودرنا هنا اكس وهنا ايكغيك، هنا زد عفوا زد. هنا زاويه الدوران كتبقى تيتا، عندنا تيتا بوان الشاق ديالها، وعندنا كدور على لاكس او ايكغيك، يعني هاد او زد كنبدلوها ب او ايكغيك. ساهله بزاف مكاين شي حاجه. او ايكغيك هادشي هاد فيكتور روتاسيون غنفهموها مزيان في الفيديوهات الجايين ان شاء الله، في فيديو ديال الكوردوني كارتيزيان وسفيريك وسيلندريك غنفهمو اكزاكتومون هاد اوميغا. هاد اوميغا هاد لا فيكتور روتاسيون. باش كنحتاجو هاد الفيكتور روتاسيون؟ عندنا هاد الفيكتور اونيتير او ار. هادي واحد الفيكتور اونيتير او ار، يعني الا بغينا نحسبوا الاشتقاق ديالها، الاشتقاق ديال هاد الفيكتور اونيتير على دي دو تي شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اوميغا برودوي فيكتوريال او ار. ها هي اللي كتساوي لنا، يعني هاد الكتابه هادشي غنفهموه اكزاكتومون في الكورات الجايين. هي دابا فهمنا هاد فيكتور روتاسيون سطحيا، كيفاش اننا كنحددوها. كنشوفوا على اللاكس علاش كدور عليه والزاويه كدور عليه، كنشتقوا الزاويه هنايا وكنضربوها في داك اللاكس اللي كدور عليه. هذا هو فيكتور روتاسيون اوميغا. بالنسبه للشابيتر الاولى ساليناها ديال اناليز فيكتوري، ديال الغابيل ديال الفيكتوريال تذكير الفيكتور. دابا الفيديو الثاني فيديو الثالث ان شاء الله غادي اكزاكتومون ندخلو في ميكانيك دو بوين ماتيريال، غندخلو في داك كوردوني كارتيزيان سيلندريك وسفيريك. دونك نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه.